السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه مي تريزور سكري صالي. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم الخبز بالمناسبه ديال المناسبه. المهم هذا المرض اللي كاين وهذا الحجر الصحي الكونفينمون ديال الناس اغلبيه يعني جالسه في دارها، واللي ولينا كلنا كنخافوا اننا نشريو الخبز ديال الزنقه، لحقاش كتعرفي شكون اللي قاسو وشكون اللي ما قاسوش، ما يمكنش غير نغسلوه الخبز. فان شاء الله كلشي يحزم راسو، كلشي حداك، كلشي نوض يبقى يعجن وساهل. وانا غادي ندير اليوم الخبز ديال السميده الحمراء بالسميده ديال الحمامر. ها هي سميده ديال المهم سميده المغرب. الناس اللي اللي كطحن الفرين الفورس ولا الفرينه ولا الزرع ولا هذا، هذه هي السميده ديالو. ها هي. وعندي هنايا هانتوما نفس تقريبا، عندي هنا نص الكميه، وهنا عندي نص زلافه ديال السميده ديال السميده، وهنايا زلافه ديال الفورس ديال الطحين العادي الطحين الابيض. عندي هنايا معلقه ونص ديال الخميره ديال الخبز، وعندي هنا معلقه ديال السكر سنيده، عندي هنا شويه ديال الملح ضروري والماء. وهادو عندي كي كنقولوا الزرارع اولا اللي بغيتو تسميوهم. عندي هنا زريعه الكتان، عندي هنا بذور الشيا، البافو، هذه زريعه ديال نوار الشمس، وهذه زريعه القرع. هادو غادي نديرهم في واحد الخبيزه وغادي نخليهم. المهم هادو كيبقاو اختيارين، غير اللي بغاهم يديرهم، اللي ما بغاهمش يعني ماشي مشكل، الخبز كيبقى عادي. غادي نبداو على بركه الله. اول حاجه غادي نديرها، غادي ندير الطحين ديالي والسميده. بسم الله. فالبنات اللي بغات ديرها في الماكينه ديال العجينه ديرها. انا اكسبري بغيت نعجن في الكسعه، صراحه ما كنحملهاش، يا ربي تسمح لي، ما كتعصبني. عاد غسل الراس، غسل هادي، غسل البول، الزعتر. كيعجبني نعجن في الكسعه نيشان ونقرص في الكسعه ونجمع راسي من الكسعه. هادي كنديرها غير في الحالات اللي نيت ما كنلقاش فين ندوز، كندوز ليها. ابخي كما قلت لكم اللي بغات تعجن فيها تعجن، انا كنفضل الكسعه، ولا بليبار كنظن كلشي عنده الكسعه، يعني ما حتى اللي ما كتعرفش على الكسعه راه كاينه عندها. غادي ندير الملحه، يعني القياس. غادي ندير هنا واحد الحفيره هكا، بالنسبه للخميره والسكر اللي بغا يديرهم في واحد الكاس حتى يتفاعلوا، هادي يديرهم. اللي ما بغاش انا غندير هكا كما وريتكم هكا، وغادي ندير عليهم دابا الماء هكا. هنا نيت، فلا لضياع الوقت ولا كلشي ساهل. صافي غادي نبدا على بركه الله. بسم الله. غادي نبدا هكا كندير لهم. بسم الله. فالبنات راه العجينه كتبغي مثلا كل واحد كل نوعيه ديال الدقيق، وكيفاش كاين الدقيق اللي كيبغي الماء بزاف كيشرب الماء، وكاين الدقيق اللي ما كيشربش الماء، يعني الا مشيتي حتى قويتي ليه كيولي تما حريره، خصك ضروري تبقى ديك زيد الماء زيد الدقيق. فتبقاو تعجنوا نتوما، كتعجنوا نتوما كتجمعوا العجينه، يعني كتزيدوا الماء وكتجمعوا باش ما توحلوش، باش ماشي في التالي تبقاي ديما هي جاتني جاريه خصني نزيد الدقيق، لا جاتني قاصحه خصني نزيد الماء. انت غادا بشويه عليك، يعني بلا الزربه بلاش. وكما قلت لكم راه كل نوعيه ديال الدقيق، وكاين الفورس، كاين الزرع، كاين الحمامر، كاين اللي كيدير الدقيق الكامل بمخالته، كاين كل واحد اش كيدير. فغتمشي بشويه عليك، اون فوا انت غادي تعجنيه المره الاولى والمره الثانيه والمره الثالثه، غادي تعرفي النوعيه كي دايره صافي، وغادي يبقى عندك يعني عادي. فمن الاحسن اللي توفر عندها يعني وعندها الامكانيات انها تعجن هكا الخبز الكامل اولا الخبز بالحمامر كما كنقولوا اولا، فما كاين ما احسن والله، احسن من الفرش بوحديتو. واللي ما توفرش عندها راه الله يحسن العوان.
والعجينه راه كتبغي دليك، كتبغي واحد ماشي غير تجمعيها صافي تقولي صافي، يعني دلكي. شويه الماء كما قلت لكم غير بشويه ما تقويوش. انا هنا درت كميه قليله حيت عندي الخبز، في الكونجيلاتور. انا كنعجن كميه كبيره وكنكونجوليه. بالنسبه لي كتعجز تعجن كل نهار هكا حسن. ودابا غادي نكرسو كريسات صغيورين باش ندير منه خبيزه. انا غندير غير خبيزات صغيورين فرديين، يعني ما غاديش نديرهم كبار. وها نتوما معايا. هنا انا خديت سميده نيت باش عجنت، هي باش غادي نكرس. عندي هنايا درت شويه ديال الماء، ها شويه ديال الماء باش غادي نبقى كنكرس. عادي نفز يدي بسم الله. كما قلت لكم غادي ندير خبيزات صغار، يعني ما غاديش نديرهم كبار. غادي ندهن لها وجهها غير شويه بالماء. انا ما بغيتش نغطسها حيت فاش كتغطسيها غتهز الماء بزاف. هنا غادي نزيد هاد الزرار هنا بالنسبه، وغادي نحاول نعجنهم ندخلهم لداخل. فوالا. ودابا غادي نديرهم هنا، غادي نطلقها بسم الله هكا. وغادي نبدا كنلويه هكا. صافي وغادي نحطها في الهادي ديالها في اللاطه ديالها. غادي ندهنها شويه بالماء، عاد نعاود لها السميده من الفوق.
دابا غادي نقرص الخبيزات ديالي بعد ما تلقوا. هانتوما البنات ها هما الخبيزات. دابا غادي نغطيهم ونخليهم حتى يخمروا مزيان ونشعل عليهم الفران وغادي نوريكم الطياب ديالهم ان شاء الله يا ربي. هانتوما البنات ها الخبيزات ديالي خمروا. باش تعرفوهم خمروا يعني اون فوا كتبركوا كترجع موراكم العجينه ما كيبقاش مطراسي لكم لاطراس ديال الصبع ديالكم صافي راهم خمروا. ندخلوهم للفران يطيبوا. غنتكهم شويه بسم الله صافي غادي ندخلهم. وهنا هادي اللي درتها على شكل باريزيان ها هي غندخلها هنا الفران ديال الضو. بالنسبه للبنات بزاف كنشوفهم كيهضروا على الطياب ديال الفران الضو. فاول حاجه قبل ما تدخلوا الخبز يعني ضروري من ان الفران يكون سخون مزيان على اقصى درجه. تسخنوه يعني الا دخلتوا الخبز قبل ما تسخنوا قبل ما يكون الفران سخون بزاف يعني الخبز غادي يتبوظ كما كنقولوا غادي يهبط ما غاديش يتنفخ غادي يهبط. الا كان خامر من الفوق غادي يهبط الا دخلتوه الفران بارد ما سخونش مزيان ما حاميش. على هذا دخلوه الفران يكون سخون مزيان عاد دخلوه. راه الفران ديال الضو كيطيب بحال الغاز يكفي انكم تعرفوا طيبوا فيه يعني تسخنوه من قبل وديروا الخبز ديما طيبوا على اقصى درجه ماشي بحال الفران الغاز نقصوا عليه يطيب من الجناب هادي الا الفران ديال الضو ديما طيبوه على اقصى درجه وكيجي هو هذاك ما يابس ما حتى شي حاجه. جربوا وردوا عليا الخبر. اي فوالا البنات ها هي الخبيزات ديالي كما كتشوفوا بعد ما خرجتهم من الفران كيجيو غزالين. ها هي وحده حليتها هنايا باش تشوفوها كي كتجي من الداخل كيجي رطب يعني ما قاصح ما يابس ما معجن من الداخل ما والو. ها هو كي كيجي. وهادي اللي درت فيها هادوك لي غين ها هما حتى هما كيبانوا. هادي ديوزوها هكا مع كونفيتور ولا مع الزبده هكا في العشيه في الكوتي ولا شي حاجه كتجي زوينه هكا بلا كاع. حتى اللي كيبغيها كيدوز بها المرقه ماشي مشكل. يلا البنات خليتكم على خير. نتمنى انكم تجربوها وتعجنوا في ديوركم سورتو في هذه الفتره هذه. ان شاء الله يا رب نتلاقاو في وصفات جديده والسلام عليكم.